احمي ابني ازاي بقى؟ والسؤال بتاع حضرتك ان هو انا ازاي اعرف احمي ابني من قصه ان هو كل شويه بيتعب؟ كل شويه بيتعب، الاجابه غالبا دي حساسيه، فغالبا انا محتاجه ابعده عن مسبب الحساسيه. مفيش دكتور هيقدر يجاوبك على السؤال ده، لان مسبب الحساسيه اكتر حد بيبقى عارفه هي الام. في مسببات مشهوره جدا، من ضمنها مثلا الهاوس داست مايت، او اللي احنا بنسميه التراب اللي هو اللي موجود في البيت. فلو اتعرض للتراب، او انا عندي جنينه، او انا في زرع كتير، او في حيوانات اليفه، او في اي حاجه من الحاجات اللي احنا قلناها دي كلها، غالبا بتزود الحساسيه. ابني انا بلاحظه فبعرف هو لما بيتعرض للحاجه دي بتزيد الحساسيه. ففور اكزامبل، ابني لما بتروح عند ماما بيكح جدا، يبقى المشكله في بيت ماما ببساطه خالص. طب لا، احنا لما بنقعد في البيت بيبدا يكح، فانا بلاحظ الباترن اللي الكحه بتزيد فيه. عاده الاطفال اللي عندهم حساسيه صدر او حساسيه انف، هي عاده الكحه بتاعتهم بتزيد مع المجهود. فبلاقي ابني كتير جدا واحنا بنلعب مثلا، او احنا في النادي او في التمرين، بعد ما بيجري شويه بيبدا الكحه تزيد عنده. لو بدات الاحظ باترن من دول او شكل عام الكحه بتزيد فيها، اقدر انقلها للدكتور اللي بيعالج الطفل، فنقدر نحط خطه علاج مظبوطه لنوع الحساسيه اللي موجوده عند ابني. لو عندكم اي اسئله عن الحساسيه او مشاكل معينه بتظهر لطفلك في خلال فتره الشتاء، سيبوها لنا في الكومنتس او ابعتوها لنا في الدي امز، وان شاء الله نجاوب عليها، لان اطفالنا صحتهم